مهند عبد الرحيم. هم تطلب غير الزوراء؟ ايه. وما محصل؟ لا شوف، يمكن الشرطة كنت اطلبهم 110. زين. انطوني من عندنا 11 مليون. والبقية مخالصه؟ اي مخالصه. وانت تقبل بهذا الشيء؟ شو تسوي؟ كان شوف بذاك الوقت ما تقدر تاخذ حقك، ما تاخذ حقك. لا اتحاد يقدر. اي لا تقدر الاتحاد ياخذ حقك. شوف احنا كنا نوقع بارقام ونستلم ارقام. زين. الصراحة يمكن ماكو مصداقية كانت بذاك الوقت، هسه اجت شوية لجنة التراخيص قامت تضغط على الاندية اللي تقدر تاخذ مستحقاتك من عندهم، يعني هسه بهاي الفترة الاخيرة. متندم لان تنازلت في وقت سابق؟ اي طبعا اكيد. انت شوف تمثل النادي يعني بكل السبل، في سبيل تنجح النادي، في سبيل تكون قوة اضافية لهذا النادي، لكن انت من ياكل حقك ويروح هم صعبة. انا على مود اروح فاصل واريد انزع الليلة.